خير صباح الورد النهارده لحد وعم وحيد مش زي اي حد. هنبدا يومنا بايه يا عم وحيد؟ نبدا يومنا بالصلاه على النبي اللي مستوى صاحي اللايف ما شاء الله تبارك الرحمن. ونخش على المحلي كله حلي العماني كله تعالالي السجال الفريش ما شاء الله تبارك الرحمن. ونرجع ونقول الهامور الفريش السيبس الحر بعد الريد سنيبر. خش يا عم وحيد على السلام من السكوتش السلام من الاورجانيك ما شاء الله الفليه الاوستر ما شاء الله الحق ما تلح. ونرجع نقول الكوفر المرجان ابو قتب ما شاء الله سمينة الطرية الفاسكر المحلي كله حلي الحلوة ايه شايفين عينها شايفين حلاوتها ما شاء الله. الزريدي بعد تبارك الرحمن الحمام اللي يخليك لا تنام الريد سنيبر السمينة المبطرقة ما شاء الله اللهم زيد وبارك. الجباب الحجم الوسط الكبير الكينج فيش الساكل وهذا بالساكل احتراما وتقديرا اليريول الجشيد الله ما شاء الله على الجرفة المحلي كل وحلي النيسر السمين الصافي البسكوتة وصل تبارك الرحمن الصافي السمين ما شاء الله الكبير الشعر الجرجور الله أكبر على الشعري الهوامير بعد عند عم واحد ملك الفسفور النجرور الشاوي الألي ما شاء الله على الزبيدي النعيمي وصل وصل النعيمي تبارك الرحمن على السجالي بعد الجرفة الله أكبر الميد احتراما وتقديرا للميد ما شاء الله تبارك الرحمن. ونرجع نقول السول فيش الالي السول فيش الفليه الزبيد الالي الهامور السمان الالي ما شاء الله على ليدي فينجر الي سلطان ابراهيم بعد الفريش اليوم. ما شاء الله السبرين السيبس الحاج ما تلحق السمك الفريش عم واحد ملك الفسفور خش على المصل الاوستر بعد الكرامز الصاحي اللايف الكاليماري ابو شنب وصل الجمبري المفتري اوه السوبر جامبو 10 حبات كيلو السويت ما شاء الله السويت الفراوله ما شاء الله الازاز تبارك الرحمن الكاتل فيش ما شاء الله تبارك الرحمن كرنيطه ارفع ارفع ما شاء الله. ونرجع نقول الكابوريا بجميع اشكالها بالوانها ما شاء الله البلو كراب يا سلام على الاوستر لسه واصل اهو اللهم صل على النبي. اوه الجمبري المفتري احتراما وتقديرا عم واحد مسيطر النهارده يا جماعه الازاز صغير الفراوله العب مات ما شاء الله على السويت الذهب النهارده ببلاش يا فسفور على كل شكل ولون عم واحد ملك الفسفور الرجل الطيب السكره العمر عربي ما شاء الله تبارك الرحمن الانشوفي يا هلا ومرحبا البذره البولتي يا هلا على البولتي خش على السلام ايه ده ايه ده الفريش ما شاء الله تبارك الرحمن عم واحد مسيطر النهارده يا جماعه